سلام سلام، j'espère que vous allez bien. اليوم جيت نبارطاجي معكم la recette نتاع البريوات باللوز. نبداو بالمعسلات pour شهر رمضان ان شاء الله بحول الله. Donc في هاد la vidéo غادي نوريكم comment bien réussir les بريوات نتاعكم باللوز. La farce بدلتها شويه على la farce التقليديه. N'hésitez pas de liker, de partager, de commenter ونبداو la recette نتاعنا بحول الله. Donc غادي توجدوا اللوز نتاعكم. انا نشري بالقشور، نطيبه في الماء، نقشره، نخليه يبات ليله باش ينشف لي غايه هذيك l'humidité تاع الماء، ومن بعد نقليه. نقليه غير شويه légèrement, juste pour avoir شويه هذاك le goût تاع la torréfaction. نتوما بغيتو ما تقليوهاش كامل، غير تحمروا شويه تقلعوا منه l'humidité، ديروا كيما تحبوا. Donc هنا 300 غرام تاع لوز درت 100 غرام نتاع السكر. ما نبغيش نكثر السكر parce que déjà غادي يوليو معسلين حتى يولي لكم بهذا الشكل كيما هذا. انا la petite touche نتاعي زدت فيه les oranges confites اللي كنت déjà بارطاجيت معكم la recette. Donc نطحنها مع شويه نتاع هذاك les amandes، ومن بعد نزيد عليها غير شويه قرفه، مغرف نتاع زبده درجة حرارة الغرفة. ومن بعد البنات تدلكوها bel bien، وخلطوا كامل هذاك le mélange نتاعكم. دوك تشوفوا غير بشويه بشويه دوك la pâte نتاعكم تشد روحها. هنايا البنات بغيتو par exemple ما ديروش كامل لوز مقلي، ديروا نص مقلي par exemple ولا نص محمر في ال four ونص ماشي محمر، نتوما وكيما تحبوا. كي تدلكوها البنات من بعد انايا نشكل الكويرات نتاعي كما راكم تشوفوا هنايا. كما هنايا ça y est بدات تتكور لي، نحبس. J'ai pesé واحد 50 pardon 9 غرام في الحبه نتاعي، حتى ل 9 حتى ل 10. انا نبغي الحبات تاع البريوات يجوني شويه صغار، ما يجونيش كبارات بزاف ثاني باش ما حنا نقولوا ما يقهموش. Donc هنا البنات la pâte, la feuille اللي خدمت بها c'était la pâte نتاع les nems chinoises. هنايا وجدت la colle نتاعي، فرينه مع شويه تاع الماء. كي ديروا les bandes نتاعكم ديروهم dans un sac en plastique ولا congélation باش ما ينشفولكمش البنات، parce que هاد la pâte كي تقعد à l'air libre غادي تنشف لكم وتغبنكم في الخدمه. من بعد كما شفتوا لهنايا شكلت البريوات نتاعي. Des fois ما كتجيني نيشان، كنت نقطع من هذيك الزياده. وغادي نوري لكم pour la deuxième fois كيفاش تاني تشكلوا البريوات نتاعكم، وفي التالي كوليوها بهذيك شويه تاع la farine والماء. خدموهم كامل، خليوهم de côté، ومن بعد وجدوا الزيت نتاعكم. الزيت لازم vraiment البنات لازم يكون حامي بال bien، وديو واحد المقله ولا une casserole اللي كما حنا نقولوا ما تحملكمش الزيت بالخف باش ما ينحرق لكمش، يعطيكم البنه ماشي مليحه في البريوات نتاعكم. كما راكم تشوفوا هنايا ندير البريوات نتاعي كامل في الكاسرول نتاعي. كي نديرهم ينقلاو البنات نقص عليهم النار، نديرو واحد كيما انايا عندي une plaque induction كنت درتهم à 10, numéro 10. Après ما لازمش تكون النار مجهده بزاف بزاف. كي يحمروا لكم غير شويه كيما راكم تشوفوا هنايا dorés، ديروهم في العسل نتاعكم وعسلوهم وخليوهم يباتوا في العسل نتاعكم كاع الليل باش يشربوا لكم غايه هذاك العسل. وعلى غد من داك vous allez les décorer كيما تحبوا نتوما. انا درت فيهم شويه جلجلان، نتوما و le goût نتاعكم. نقول لكم الصحه والراحه، et à très bientôt avec nouvelle recette.